السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وعافية وصحة فطوركم. نكملوا إن شاء الله الليلة الجزء السابع في قصة السندباد البحري. أتمنى لكم سهرة ممتعة. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. وصلنا في الجزء السادس وين السندباد الحمال روح لداره وهو متهجب ورقد وهو متشوق باش يسمع السفرية السابعة والأخرى تاع السندباد البحري. ناض السندباد الحمال بكري، صلى الصبح وتوجه لدار السندباد البحري. لقى الجماعة في داره كالعادة وطلبوا منه يكمل ليهم الحكاية الأخرى تاع سفرياته. قال ليهم: يا سادة يا كرام، كي روحت من سفريتي السادسة رجعت لحياتي العادية وعشت متهني في خير وخمير، وبكيت على الحالة هذه مدة من زمان، وفتح لي ربي بيبان الرزق وبكبرت الثروة تاعي وزاد مالي، وتوحشت السفر في بلاد ربي الواسعة والتحواس وركوب البحر وعشرة التجار وسمع الأخبار. قررت نسافر، شريت السلعة وهبطت بها للبحر. لقيت سفينة وفيها جماعة من كبار التجار مقلعة، ركبت فيها وتونست باللي فيها وقلعت بينا. عمت بينا السفينة ليالي طويلة في البحر حتى قريب نوصلوا للصين، واحنا فرحانين ونحلقوا في أمور البلاد والعباد. واحنا هك وإذا بها تعصف علينا ريح قاوية من قدام السفينة، وصبت الشتا وخفنا تتبلينا السلعة تاعنا. دينا نغطوا فيها بشكاير الخيشة واحنا ندعو في ربي يرفع علينا الذنب. حزر الرئيس تاعنا منا ومن بدا يعيط ويضرب في روحه. قلنا له: يا رايس غير الخير واش كاين؟ قال لنا: طلبوا ربي ينجينا مما احنا فيه، وابكوا على رواحكم وودعوا بعضاكم وديروا في بالكم باللي الريح رمتنا في آخر بحور الدنيا. وبعدها حكم الرايس، فتح واحد الصندوق وخرج منه صاشية وشوية تراب ورماد وبلهم، وبعدها جبت كتاب صغير وقرأ فيه وقال لنا: ديروا في بالكم يا جماعة بلي الكتاب هذا فيه أمر عجيب يبين بلي أي واحد وصل للأرض هذه يهلك، واسمها أرض السلاطين، وفيها آثار كبيرة ومنظرهم يخوف، وكل سفينة تلحق البلاصة هذه يخرج لها حوت من البحر يبلعها بواش فيها. سمعنا الخطرة هذه من الرايس تعجبنا عجب شديد منها، واحنا هك وإذا بالسفينة تطلع بينا على الماء وتهبط، وسمعنا هيطة عظيمة كي صوت راحت. طلعنا منها وولينا كي الموتى من الخوف، وقلنا نهايتنا قربت. ونشوف في واحد الحوت كبير جاي لينا كالجبل العالي، خفنا منه وبكينا وجهزنا رواحنا للموت. وإذا به يخرج لنا حوت واحد آخر، وزاد خرج علينا حوت ثالث، وبداو يدوروا على السفينة تاعنا، وإحنا نناجوا وندعو في ربي سبحانه. وبعدها نقز واحد منهم على السفينة تاعنا، وإذا بريح قوية تعصف تهزت السفينة وترمت على حجرة كبيرة تكسرت وغرق كل اللي فيها وواش فيها في البحر. قعدت غير أنا، حكمت لوحة من الواح تاع السفينة وركبت فوقه، والموج يلعب بيا كيما يحب، يهزني ويحطني، وأنا في حالة من الخوف والجوع والعطش. وبديت اللوم في روحي على فعلتي وقلت: يا سندباد يا بحري، كل مرة تقاسي في الشدايد والتعب وما تدوبش على الصفر في البحر، وإذا تبت تكذب في التوبة تستاهل واش يصرالك. هذا كل طمع، أعطالك ربي المال وانت تحب كثر وكثر. وبعدها رجع لي عقلي وقلت: خلاص، في السفرية هذه نتوب ربي توبة نصوح من السفر، وإذا كتب لي ربي نعيش ما نزيدش نجيب سيرة السفر لا على لساني ولا على بالي. وقعدت نبكي وندعي في ربي حتى وصلت لواحد الجزيرة مليانة بالشجر والوديان، وعشت فيها ناكل من فاكهتها ونشرب من ماها حتى رجعت لي صحتي وارتاح بالي. واحد النهار وانا نمشي في الجزيرة هذه شفت في جهتها الثانية واد عظيم وماها عذب وصافي،
بصح كان يجري بقوة. تفكرت واش درت في سفريتي السادسة، قلت نخدم فلوكا ونعوم بيهم، يا إما ينجيني ربي يا إما نموت ونتهنى من عمري. وبعدها نط ولميت اللوح وخدمت حبل من ورق الشجر وخدمت سفينة ونزلت بيها في الواد هذا، وقعدت نوم بيها حتى النهار الثالث. خرجت من الجزيرة وقعدت راكد في السفينة هذه، لا ماكلة لا والو، ومشرب غير في الماء من الواد، حتى وصلني الواد لواحد الجبل. دخلت تحته وكان ظلام في كل بلاصة. قلت لا حول ولا قوة إلا بالله، ومشيت بيا السفينة حتى خرجت بيا لواحد بلاصة واسعة، وهبط بيا الماء وأنا خايف وحاكم في السفينة تاعي الصغيرة. وبعد حداني الواد ورسى بيا على جنب مدينة مليانة بالناس، وديار المدينة هذه كان منظرهم مليح. شافوني رموا عليا شبكة وجبدوني قبل ما يديني الواد، وترميت في وسطهم كالميت من الجوع والسهر والخوف. حوطوا بيا جماعة من الناس ومعاهم شيخ كبير رحب بيا وجاب لي لبسة لبستها، وداني للدوش دوشت وخرجت. جاب لي ريحة طيبة درتها وعصير منعش شربته، وبعدها اداني لدارو ودخلني على أهله. فرحوا بيا وقعدني في بلاصة مريحة وجاب لي أنواع واشكال من الماكلة، كليت حتى شبعت وحمدت ربي على النجاة. وبعدها جوني الخدام وجابولي ماء سخون غسلت بيه يديا، والجاريات جابولي مناشف من الحرير مسحت بيهم. وبعدها اداني الشيخ لدار مفرشة وهادية، وأمر خدامه وجواريه يخدموني وما يقصروا في حتى حاجة في حقي. وبقيت عند الشيخ هذا مدة 3 أيام وأنا ناكل ونشرب ونتعطر بالروايح حتى رجعت فيا الروح وارتاح خاطري. كي جاء اليوم الرابع جاني الشيخ وقال لي ونستنا يا ولدي والحمد لله على سلامتك، بالصحة ما تروحش معايا لشط البحر وتدي السلعة التاجر بها في السوق. سكت وقلت مع روحي منين جاتني السلعة وانا عندي؟ قال لي الشيخ ما تخممش ياسر يا ولدي، قوم وروح معايا للسوق، إذا لقيت لي يعطيك فيها سمة مليحة أحكم من عنده، وإذا ما لقيتش خبيها لك عندي حتى ينشط السوق. قلت مع روحي خلي نطاوعوا ونشوفوا في شي هي هذه السلعة اللي يقصدها. وقلت ليه سمعا وطاعة يا عمي الشيخ، واشترت الله يبارك. ورحت معاه للسوق، لقيته فك اللوح تاع السفينة تاعي من بعضاه وكانت مختومة من خشب الصندل، وبدا الدلال يدلل عليه في التجار وكل واحدة متسومة حتى وصلت 100,000 دينار. تلفت لي الشيخ وقال لي اسمع يا ولدي، هذه هي السومة تاع سنتك في الأيام هذه، تبيعها بالسومة هذه ولا تصبر؟ قلت الأمر أمرك يا عمي. قال لي يا ولدي تبيعها لي ونزيدك فوقها 100 دينار ذهب. قلت له بعت ليك. وروحنا لدارو، قعدنا، جاب لي حق السلعة تاعي وحسبها قدامي وحط لي دراهم في ساشيات، وبعدها حطهم في صندوق وربطه بالمفتاح وعطاهولي. وبعد أيام وأنا عنده قال لي الشيخ يا ولدي حاب نعرض عليك حاجة ونتمنى تطوعني فيها. قلت لي وش هي الحاجة هذه؟ قال لي أنا راجل كبير في العمر وما عنديش ولد ذكورة، عندي غير طفلة واحدة مليحة في الفليقة وعندها مال وثروة كبيرة، حاب نزوجها لك وتقعد معاها في بلادنا ونملك ليك واش عندي كامل. سكت وما جاوبتوش. قال لي طيعني يا ولدي في اللي قلت ليك، راني حاب لك غير الخير، إذا طعتني زوجت لك بنتي وتولي كيما ولدي وثروتي ملكك، وإذا حبيت تسافر لبلادك ما يمنعك حد، وهذا مالك تحت يديك دير بيه واش تحب. قلت ليه والله يا عمي راك كيما بابا وانا قصيت ياسر وما بقى عندي راي، اللي تشوف وديرو. وهنا جاب الشيخ القاضي والشهود وزوجني بنته ودار عرس كبير، وشفت زوجتي عجبتني وعشنا مع بعضنا في غاية السعادة. وبعد مدة من الزمان مات باباه الشيخ، غسلناه وكفناه ودفناه.
حطيت يدي على كل ثروته قدامه ووليت كبير التجار. وكي خلط ناس المدينة هذه لقيت بلي حالهم يتقلب كل شهر، تخرج لي مجناحات يطيروا بيها في الجو العالي، ويبقاو هر الولاد الصغار ونسى. قلت مع روحي إذا جا راس الشهر الثاني سقسي واحد منهم لعل يهزوني معاهم ويدوني وين يروحوا. هيا سيدي، كي جا راس الشهر تبدلت الوانهم وتقلبت خلقتهم. دخلت على واحد منهم وقلت ليه ربي يعيشك يا خويا، هزني معاك نتفرج ونرجع معاك. قال لي محال نديك معايا. قعدت نلح ليه حتى قبل. كي جا الليل حكمت فيه وطار بيا في الهواء، وما علمت حتى واحد من أهلي ومن خدامي. هاو طاير بيا وانا على كتافه حتى طلع بيا في الجو. شفت النجوم في السماء، قلت سبحان الله والحمد لله. وإذا بيهم تخرج ليهم صاعقتهم، هبطوا ورموني على جبل وراح وخلوني وحدي. لومت روحي على واش درت، وقلت لا حول ولا قوة إلا بالله. كل ما نخرج من مصيبة نطيح في مصيبة أكبر منها. وقعدت في الجبل هذا وأنا حاير في أمري، وإذا بيا يفوتوا عليا زوز دراري كالقمر، وكل واحد منهم متعكز على عصا من ذهب. قدمت ليهم وقلت السلام عليكم. ردوا علي السلام. قلت لهم شكون انتوما وواش قصتكم؟ قالوا لي احنا عباد ربي سبحانه، واعطوني عصا من ذهب وراحوا خلوني. مشيت على راس الجبل وانا نخمن في الذراري هذا، واذا بلفعة كبيرة تخرج من تحت الجبل وفي فمها راجل يعيط ويقول شكون اللي خلصني منها يخلصوا ربي من كل شدة. قدمت اللفعة هذه وضربتها بالعصا على راسها، خرجت الراجل من فمها. جاني الراجل وقال لي مادام خلصتني من اللفعة انت صاحبي وما عادش نفاقك أبدا. قلت له مرحبا بيك، ومشينا مع بعضنا في الشبل هذا. هنا نمشوا حتى جاونا جماعة فزرت فيهم، وإذا بيهم في وسطهم الراجل اللي هزني على كتافه ورماني على الشبل. قدمت ليه وقلت ليه يا صاحبي صحاب ما يديروش هيك في صحابهم. قال لي انت ليه لكتينا كي هدرت؟ قلت ليه اسمح لي نوعدك ما نزيدش نهدر. وافق، هزني فوق ظهره وطار بي حتى وصلني لداري. استقبلتني مرتي وهنتني على سلامتي وقالت لي عز على روحك، وما عادش تعاشر القوم اللي طرت معاهم، راهم عباد ما يذكروش ربي. قلت ليها واش كان حال باباك معاهم؟ قالت لي بابا لا هو منهم لا يدير كيفهم، ورايي تبيع واش نملكو كامل وتتي حقه ونسافروا لبلادك وأهلك ونروح معاك. وافقت على هدرة مرتي ورحت وبعت كل ما نملك، وقعدت مقارح كيش ما نشوف سفينة مسافرة من البلاد هذه. وانا هك وإذا بجماعة في المدينة هذه حابين يسافروا، الصح ما لقوش سفينة. تعاونت معاهم وشرينا اللوح واخدنا سفينة كبيرة وركبت فيها مع مرتي ومالي وقلعت بينا. قايطعهم بينا من بحر لبحر ومن جزيرة لجزيرة حتى وصلت لبلادي ودخلت في داري. فرحوا بي أهلي وصحابي بعد ما قريب يقسوا مني، وحكيت ليهم كل ما صارلي. تعجبوا عجب شديد وهنوني على سلامتي. وبعد السفرية هذه تبت لله توبة نصوح من السفر في البحر، وشكرت ربي إنه رجعني سالم غانم من بلادي وأهلي. سكت السندباد البحري وتلفت للسندباد الحمال وقال ليه شفت يا ولدي واش قصيت باش وصلت للمكان اللي راني فيها ذرك؟ الرزق لازم تسعاله وربي هو اللي فرج. انطق السندباد الحمال وقال اسمح لي يا عمي الشيخ، بعد ما سمعت حكاياتك عرفت سر الخير والنعمة اللي راك فيها. ومن نهر هذا والسندباد البحري والحمال صحاب ما يفارقوش بعضهم. ونعم ربي على السندباد الحمال وولا في خير وخمير، وفاتت العوام وفارقتهم غير الموت. وهنا خلصت حكايات السندباد ومغامراته. نتلاقاو في قصة جديدة إن شاء الله، والسلام عليكم. قصتنا اليوم بعنوان السلطان والفال. قالوا ناس زمان
يا شاري النيف ما تساومش شحال، ويا قاصد لصل ما يهمكش المال، وما تقول فلان حبيبي حتى نشوف الهصال. وبسم الله بديت وعلى النبي صليت. كان يا مكان يا سادة يا كرام، يحكوا بكري على السلطان في مدينة بعيدة. وكان السلطان هذا ظالم وما يحبش يشاور الحاشية تاعو في قراراته، وكانت عنده عادة غريبة، كان يامن بفعل الخير وبفعل الشر. كان عنده شباك في القصر تاعو، كل صباح يفتحه ويطل منه على حديقة القصر، وإذا شاف فرخ ولا حمامة ولا طير ريشه مزين ومليح كان يفرح ويقول هذا فعل خير عليا، ونهاري اليوم راح يكون مربوح. وكان أول واحد يدخل عليه في قصره في اليوم هذا يجازيه بشكاره ويز. بصح إذا فتح الشباك الصباح وشاف غراب ولا هبومة ولا نمالة يغضب ويتشائم من النهار تاعو ويقول فعل الشر عليا اليوم، باين نهاري راح يكون منفوس متعوس. وكان أول واحد يدخل عليه في اليوم هذا يعمر قدامه يدخل المشرقة ويعاقبوه. هيا سيدي، ناس المدينة هذه كانوا عايشين في خوف وحزن من فعايل سلطانهم، بصح واحد ما يقدر معاه وينصحوا يبدل التخمام تاعو، خاطر كل شي اللي ربي سبحانه وهو اللي قادر يكتب لنا الخير ويبعد علينا الشر. في النهار من النهارات قرر السلطان يروح يصيد. مع الصباح وجد الفرس تاعو وخرج مع الحاشية تاعو للغابة، وهما في الطريق وإذا بيهم تحكمهم الريح والنوم يعني المطر، وظلمت السما فوق رؤوسهم وما ولا حد يشوف في حد. والخيل بدا يصل وكل فرس يجري في جهة وتفرقوا على بعضها. هيا سيدي السلطان تلفت من ما يلقى حتى واحد من الحاشية تاعو في جنبه، قعد يفركت عليهم من بلاصة لبلاصة بصح ما يلقاهمش، وعرف روحه باللي تاه في الغابة. قال خلي نكمل طريقي لعل نلقى دار ولا غار نبات فيه. هو يمشي حتى لحق للواد، وإذا به يلقى حذاه قربي. السلطان طار بالفرحة وقال الحمد لله ربي فرج عليا، مادام كاينة دار يعني كاين ناس، ومادام كاين ناس يعني كاين الماكلة والشراب. كمل طريقه للدار هذه، حق ليها، ربط حصانه عند شجرة وطبطب الباب. مولا الدار سمع الباب يطبطب قال شكون لي في الباب؟ انطق السلطان وقال له ضيف ربي يا خويا، تهت في الغابة وما عرفتش الطريق باه نرجع، ممكن تغيثني حتى بكاس ماء؟ مولا الدار فتح ليه الباب وعطاله كاس ماء، شربه السلطان وقال الحمد لله بارك الله فيك، كنت راح نموت بالعطش وانت درت فيا خير عظيم. قال له مولا الدار شكون انت واش جابك في البلاصة هذه؟ قال له السلطان خرجت للصيد مع أصحابي، حكمتنا عاصفة في الطريق وتفرقت عليهم وتهت وجابتني رجلية لعندك. قال له مولا الدار باش ما توش مرة أخرى يا خويا تبع الفروخة وين يطيروا راح تلقى الماء وتلقى واش تاكل. خونا السلطان ما خبرش الراجل بهويته الحقيقية وطلب منه يبيتو عنده الليلة هذه. قال له مولا الدار مرحبا بك عندنا، الدار دارك، وذبح لي خروف من خرفانه وطلب من مرته طيب ليهم الطعام بلحم الخروف. بعد ساعتين وجد العشاء، كلا السلطان حتى شبع وشرب حتى روا ورقد. مع الفجر ناض السلطان ووجد روحه باش يروح. قال المولى الدار على بالك أنا شكون؟ خزر فيه الراجل وقال له
وله معقلتك يا خويا ومشكيتش إذا نعرفك. قال له السلطان اللي واقف قدامك درك راهو سلطان المدينة، وحبيت نجازيك على حسن الضيافة تاعك. مولا الدار تحش وقال له اسمح لي يا سيدي، يشهد ربي عليا ما عرفتك، واسمح لي إذا قصرت معاك. قال له السلطان بالعكس راني حاب نجازيك. قال له الراجل ما تشقش روحك يا سيدي، هذا راه واجبي. قال له السلطان لا لازم تزورني في القصر تاعي باه نجازيك ونعطيك حقك. وراح نوصل الخدام تاوعي ونقول ليهم إذا جاكم فلان خلوه يدخل للقصر أو راني نستناك تزورني. هيا سيدي السلطان سقسى مولا الدار على الطريق. قال له مولا الدار امشي طول حتى تلقى شجرة كبيرة، زيد كمل تلقى جبل، دور وراه راح تلقى المدينة يا سيدي السلطان. السلطان شكر الراجل وهز روحه وخرج وحكم الطريق للمدينة وتبع كينا وصاه الراجل. وبعد يوم كامل من مشي حك السلطان في قصره. نرجعوا ذركم من الدار. فات عليها عام، أرضه ما صبتش عليها النو وصابها الجفاف والواد نشف، وبدات خرفان وتموت ليه من شدة الجوع والعطش. مرته دبرت عليه وقالت له وهلا يا راجل ما تروحش للسلطان وتشكيله وتجيب من عنده المال اللي وعدك بيه، انت مش ضيفتيه كي تافل الغابة ودرت فيه خير عظيم. قال ليها راجلها يا مراه الخير اللي درتو فيه خليت أجره لله وما خمنتش خلاه لا في مال ولا في جاه. قالت له بصح يا راجل ولد داج ويحتاج، الظروف تاعنا ضرك ربي اللي عالم بيها، وإذا بقينا هك نحصروا راس مالنا وشكون يدري بالك حتى حنا نموتوا بالعطش والجوع. راجل اقتنع بكلام مرته وقرر يسافر لقصر السلطان. هيا يا سيدي مع الفجر وجد الراجل الفرس تاعو وزادوا وحكم طريق للمدينة. في النهار هذا السلطان فتح الشباك تاعو وإذا به يشوف غراب كبير وكحل. قال يا لطيف فال الشر عليا اليوم. وخضب وكما قلنا كان من عادته إذا شاف حاجة ما تعجبوش أول واحد يدخل القصر تاعو يعمل قدامه يدوه طول للنشقة. خونا الراجل وصل للقصر لقى الخدام واقفين فم الباب. قال ليهم أنا فلان صاحب السلطان، وسيدي السلطان هو اللي خبرني نجي في أي وقت. الخدام كي سمعوا اسم الراجل عرفوه وقالوا له صح السلطان موصينا إذا جا واحد يتسمى باسم هذا نستقبلوه وندخلوه للقصر. هيا سيدي دخل واحد من الخدام على السلطان وقال له سيدي فلان راهو يستنى في باب القصر وقال بلي راهو يحتاجك. السلطان قال له وزر بزر بدخلو. دخل الراجل على السلطان وقال له السلام عليكم يا سيدي. قال له السلطان مش قد تستنى فيك يا فلان. الراجل تهش وخاف وقال له وعلاه يا سيدي هذا جزاء الإحسان والخير اللي درتو فيك. قال له السلطان واش من خير، نسيت روحك بلي راك واحد من خدامي وأي واحد يسكن في مدينتي خدامي وحياته ملكي وأرضه أرضي وخيره خيري، حتى المال اللي تشربه ملكي، وزيد كيف تهضر معايا بالأسلوب هذا، نسيت بلي أنا السلطان يا قليل الأدب. قال له الراجل العفو يا سيدي، وحبيت برك نبين لك بل الإحسان لابد جزاء الإحسان. قال له السلطان لو كان جيت وجه خير راني كيف تحت الشباك لقيت عصفور ولا حمامة ولا فراشة، بصح انت وجه الشر حلت الشباك على صباح نلقى غراب وجازاك المشقة. قال له الراجل يا سيدي انت وعدتيني راح تجازيني. قال له السلطان اسكت عليا، لو كان جيتيني في نهار مربوح راني لبيت لك الطلب تاعك وزيادة. يا خدامه هزوا علي العبد هذا من قدامي ودخلوا للنشقة. الراجل بدا يبكي وقال له يا سيدي كي عاد انت راح تنفذ فيها حكمك، خليني نرجع لمرتي وولادي نودعهم،
خاطر راهم يستناو فيا غيرك. قال له السلطان: وهاليك حاب تخدعني باش تهرب؟ قالوا: لا لا يا سيدي، نحلف بربي غير نروح ليهم نودعهم ونجي. السلطان نفض، والراجل قاعد يبكي ويترجى فيه. وزير السلطان غاض الراجل ورق قلبه عليه، انطق وقال: يا سيدي السلطان، خليه يروح وانا نضمن فيه، واذا ما جاش وقتلوني انا في بلاصتو. قال السلطان: شوف يا راجل، عندك 3 أيام في يدك، اذا ما شيتيش راح نعاقب الوزير في بلاصتك. وتلفت للوزير وقال له: راح تبقى محبوس عندي في القصر 3 أيام، واذا ما روحش في راك ضامن فيه المشقة تسنى فيك. هيا سيدي، الراجل شكر الوزير على الخير اللي داروا فيه، وقال له: معروف ما ننساه طول حياتي، وراح نطلب من مرتي وولادي يدعولك من بعدي. خرج الراجل وحكم الطريق لظهره. فات نهارين وما جاش. قال السلطان الوزير: الراجل ما هوش راح يرجع، وانت راك هالك اليوم ولا غدوة، اما لا خلي نهنيك من عمرك ذرك باش تتعلم ما تديرش لمن في واحد غريب، لا تعرف أصله من فصله. الوزير قال له: يا سيدي مازال نهار. قال له السلطان: من نيتك تهدر؟ حسبت الراجل راح يرجع؟ قال له الوزير: احنا ما خسرين والو، خلينا نكملوا نهار الثالث ونشوفوا. هيا سيدي، جا النهار الثالث وهربت الشمس، وجد السلطان المشنقة وربط الوزير باه ينفذوا فيه الحكم. وإذا بالراجل يدخل القصة. السلطان تهش وتعجب وقال له: انت واش جابك بعد ما منعت من الموت؟ قال له الراجل: انا ما تربيتش ننكر الخير ونخلف الوعد، وكما يقولوا وعد الحر دين. السلطان زاد تعجب اكثر واكثر وقال له: وش هو الشي اللي خلاك ما تخلفش وعدك؟ قال له الراجل: ديني يا سيدي، وتبعت كلام ربي، وبفضله راح نفلح في الدنيا والآخرة. السلطان تأثر بهضرة الراجل ودمعت عينه وقال له: تعلمت درس كبير منك، تعلمت درس كبير من فلاح فقير. وزادت لفت السلطان الوزير وقال له: وشي هو الشي اللي خلاك تضمن في واحد ما ضعفوش؟ قال له: يا سيدي، خفت انقطاع الخير من الدنيا وتنقطع الرحمة من عند الناس. ومن نهار هذا السلطان توظف على العادة الغريبة تاعو، وأمر خدامه يجازوا الراجل بالمال اللي وعدوا بيه، وكرم وزيره بقصر بناه لحظة قصره، وقربوا منه وولا يشاور فيه في كل صغيرة وكبيرة. دمتم في رعاية الله وحفظه. قصتنا اليوم بعنوان بياه الحليب الغشاش. قالوا ناس زمان: اللي يطمع في المال ما ينام ليله، واللي يظلم الناس من ربي يا ويله، واللي يمشي صافي قلبه دليله، والشر بعد عليه غنيله. وبسم الله بديت، وعلى النبي صليت، وبحكاية من حكاية الزمان جيت. حكات لي جدة وقالت لي: كان يا مكان في قديم الزمان كان راجل ومرته. راجل اسمه جميل والمرأة اسمها جميلة، وكانوا عايشين في قرية صغيرة، وكانوا يكسبوا بقرة واحدة يحلبوها، والحليب تاعها نص يشربوه ونص يبيعوه. وكان جميل متخلي في البقرة تاعه لدرجة كبيرة، كل صباح يخرج من الفجر للغابة يحطب ويجيب ليها معاه الحشيش الأخضر، وكان حليبها أجود حليب يتباع في القرية هذه، وناسها كامل يوثقوا كان في جميل ويشريوا غير من عنده هو. ورغم انه الحليب تاع البقرة تاعه كان خاثر ومليح، بصح كان يبيع فيه بسومة رخيصة، واللي يجيبوا من حق الحليب يصرفوا غير على الماكلة. وجميل ومرته كانوا يحلموا كيفهم كما غيرهم الناس، يشريوا دار كبيرة ويجيبوا الأولاد ويعيشوهم أحسن عيشة.
بصح للأسف الربح كان قليل. هيا سيدي، في ليلة من الليالي قعد جميل يخمم حزين. شافته مرته وقالت له: واش بك يا راجل، حالتك متقلبة، كاش مصابك؟ قال لها: هي مرأة، على حساب الشوفة راح نعقبوا حياتنا كامل فقراء، لا نشروا لا دار، لا نتمتعوا بيها، ولا نعيشوا كيما الناس. قالت له مرته: بركاك مطمع يا راجل، اقنع بوش عطاك ربي تعيش اسعد الناس، والفايدة مش في المال، في فايدة في الهنا والصحة. قال لها: وبلا المال كيف راح يجي الهنا؟ موش المال هو اللي راح يخليك تعيشي كما تحبي؟ قالت له مرته: تخمام ياسر ماهوش مليح يا راجل، راح يمرضك وتطفر عفر في صحتك. وراحت ركدته وخلاته. قعد جميل الليلة هذه كامل يطلع ويهبط ويخمم في طريقة يجيب منها الدراهم ويعيش حياة سعيدة. هيا سيدي مع الصباح ناض جميل كالعادة وحكم الطريق للغابة، وصل ليها بدا يحطب وينحي في الحشيش للبقرة تاعو. هو هك وإذا بيه تفوت عليه عجوزة. قالت له: صباح الخير عليك يا وليدي. قال لي: هاي صبحك بالخير يا يما. قالت له: دايما نشوفك في الغابة تحطب، ما عندك شي ولاد يعاونوك؟ الخدمة هذه صعيبة يا وليدي. قال لها: ما عنديش يا يما، مازال ربي ما سهلش عليا وعلى مرتي. قالت له: وعلاه ما تخدمش حمال، خير لك من خدمة الحطاب. قال لها جميل: لا لا يا يما، أنا نخدم حطاب وزيد ندي الحشيش للبقرة تاعي اللي رانا عايشين من خيرها. قالت له: أنت هو بياع الحليب في القرية؟ قال لها: هي يا يما أنا هو، بصح كيما راكي تشوفي نكسب غير القليل من بيع الحليب، على بها راني نحطب. قالت له: ندبر عليك يا وليدي، إذا حبيت تاخذ برايي. قال لها: تفضلي يا يما، قولي لي راني نسمع. قالت له: انت وعلاه ما تزيدش الماء للحليب؟ ما كانش حتى واحد يبيع الحليب تاعو وما يزيدلوش الماء. وما تخافش، واحد ما راح يفك بيك، وزيد بالزيادة تتهنى من خدمة الحطاب ويزيد مالك وتشري باش تحب. خمم جميل مع روحه في هضرة العجوزة وقال: والله غير عندها حق، شكون اللي راح يثق بلي الحليب فيه الماء؟ الحليب تاع البقرة تاعي خاثر وطعمته ماهيش راح تتبدل كي نزيد فيه الماء. قال لها جميل: بارك الله فيك يا يما، ولا غير دبرتي هي دبارة ومن اعطيني من الخسارة ودرتي فيها معروف مانيش راح ننساهولك طول حياتي. قالت له العجوزة: واه عليك، والله راك كيما وليدي وشفني حالك وحبيت نعاونك. وبقاتو العجوزة بخير وكملت طريقها للغابة. هيا السيدي جميل كمل نحى الحشيش وهبط يجري من الغابة للدار. وصل ليها تخليه نهج. قالت له مرته: خير يا راجل، وش بيك؟ لحقوا موراك كلاب؟ قال لها: لا لا، جيتك بالبشارة يا مرا، راح نتغناو راح نتغناو. قالت له: وهو عليك يا راجل، باين ما نعرف واش صابك في الغابة، ارجع لعقلك. قال لها: يا مرا راني نهدر صح، راح نتغناو، خاطر لقيت طريقة نربحو منها. قالت له: اتقي مولاك يا راجل، واش من طريقة؟ قال لها: الحليب تاع البقرة تاعنا ما شاء الله عليه خاطر، ما يصرى له والو إذا زدنا فيه الماء وبعناه. قالت له مرته: حرام عليك يا راجل، وربي وين، ربي يشوف فيك ويسمع، والغشاش ما يفلحش لا في دنيته لا في آخرته. قال لي: أنا هذا ماهوش غش وخداع يا مراه، إما والناس كامل تبيع الحليب ولا البن ولا العصير يزيدوا فيه الماء. قالت له: أنت تحب تدير كيفهما؟ كل واحد يرقد في قبره وحده ويتحاسب وحده، وما تقولش فلان دار كيما هك حتى أنا ندير كيفه. وينو ضميرك وخوفك من ربي سبحانه؟ والمال يا راجل ماهوش هو كل شي في الدنيا، والحاجة اللي تبنات على الباطل راهي باطل. راجلها جميل قاطعها في الهضرة وقال ليها: بركاينة من الهضرة هذه يا مرأة، على جال شوية ما راح نزيدو في الحليب، درت لنا محاضرة في الدين، وعلى كل حال ربي رحمته واسعة ما تضيقي فيها.
سكتت عليه مرته وخلهاته. هيا سيدي جميل ولا كل يوم ينوض بكري ويعمر جرة من مالواد ويجيبها يصبها على حليب البقرة ويخرج بها في السوق. شراو ناس القرية تاعو ومازال جميل عنده الحليب. قال خلي نروح نكمل نبيعه في القرية الحدانة. فاتت الأيام والشهور وبدا جميل يلم في الدراهم ويخبي فيهم في جرة في دارو، وكل يوم قبل ما يخرج يحسبهم وهو طاير بالفرحة ويقول وأخيرا حلمي قرب يتحقق. هيا سيدي مع الأيام بداو الناس يحسوا باللي الطعمة تاع الحليب تبدلت والولو ولا فاتح، وقالوا تقول علينا نشربوا في الماء مش في الحليب. وتلموا في واحد النهار في السوق. قال واحد منهم يا ناس لاحظتوا باللي حليب جميل ولا كيما الماء؟ قالوا له هي صحيح لاحظنا. قال لهم راني خايف انه جميل هو السبب يعطى ويغش ويزيد في الماء للحليب. انطق واحد منهم وقال لا ما تتسرعوش يا جماعة، إن بعض الظن إثم وربي حذرنا من النية السيئة. خلينا نروحوا له لدارو ونسمعوا منه واش يقول. قالوا هيه صحيح وصواب كلامك. وتلموا ناس القرية وراحوا الجميل في دارو. طبطبوا عليه الباب فتح ليهم. قالوا له السلام عليكم. قال لهم وعليكم السلام، خير جاييني كامل مع بعضاكم كاش موقعها؟ قالوا له يا سي جميل جينا نشكيو من طعم الحليب واش بيه ولا كيما الماء؟ قال لهم وشي هو؟ نقول لكم حاجة، حليب البقرة تاعي دوروا العالم كامل ما تلقاوش كيفه. إذا ما ولاش عاجبكم روحوا شريو من عند غيري. ودخل جميل وقفل الباب وراح. قالت له مرته مش صحتك وحذرتك، بصح انت ما تسمعش الهضرة وحاب تغرقني معاك في الحرام وتوكلني منه. من اليوم يا جميل ما بقات لي قاعدة معاك، راني رايحة لدار بابا حتى تتوب وترجع لرشدك. قال لها روحي على روحك، شكون حاكمك؟ وحسبتي غير انتي مرا في الدنيا كاين غيرك ألوف. قالت له جميلة هذا المال هو اللي عملك البصيرة تاعك، بصح ماليش يجي نهار وتندم وتتفكر كلامي. قال لها أيا لينا لمي قشاتك وبركينا من الخضرة. هزت جميلة قشاتها وخرجت من دارها وهي مصدومة في راجلها وعينيها مليانين دموع. هيا سيدي نرجعوا لناس القرية. بعد ما راحوا الجميل وقفل عليهم الباب قرروا يتأكدوا برواحهم من حليب جميل. خيروا واحد منهم وقالوا له نحبوك تراقب لنا جميل ملي يخرج حتى يرجع لداره واش يدير. تخبى الراجل مورا شجرة قريبة لدار جميل وقعد يراقب فيه، وإذا به يشوف فيه خرج وهو هاز جرة كبيرة فارغة، وبعدها راح جهة الواد ورجع بها مليانة بالماء وسمعوا يفرغ فيه على الجرات فيهم الحليب. وهنا عرفوا الراجل باللي صح جميل يغش في الحليب. راح وخبر ناس القرية بواش شاف. قالوا لازم نعلموا جميل درس بطريقتنا احنا، وقرروا انهم يغشوا جميل كيما غشهم. هيا سيدي من غدوة الصباح خرج جميل من داره وراح باش يشتري العظام. حط ليه البياع الحجر في كيس وربطه وعطاهوله. روح جميل لداره وإذا بيه يفتح الكيس يلقاهم حجر. غضب جميل ورجع للبياع وقال ليه كيفاه تغشني وتعطي لي الحجر في بلاصة العظام وانا سلكتك في حقهم؟ قال له البياع ونسيت انت داير روحك تبيع لنا في الحليب وانت تبيع لنا في الماء؟ خرج جميل من عنده غضبان وروح لداره. من غدوة زاد خرج وراح يشري شكارة سميد. رجع لداره وإذا به يلقاها رميل. خرج جميل من داره غضبان وتوجه طول المولا سميد، وإذا به في الطريق يلقى ناس القرية المجاورة لقريته مجموعين وجايين لعنده.
حكموه وقالوا هك يا جميل تغش في الحليب؟ وين التاجر أمين جميل اللي كنا نعرفوه؟ جميل حشم من روحه وعرف الغلطة تاعه، قعد على الأرض وبدأ يبكي وهو نادم، وقال لهم سمحولي سمحولي، غلطت في حقكم، والمال عملية البصيرة تاعي وخلاني نكون طماع وجشع ونفركت غير على الربح وبس، حتى لو بالخداع. ورجع جميل لدارو وهو نادم، ومن غدوة راح رجع مرته للدار وطلب منها السماح في عينه، ووعدها يرجع جميل الآمين كما كان، وقال لها عندك حق يا زوجتي العزيزة، المال ماهوش هو كل شي في الدنيا. ومن نهار هذا تعلم جميل درس ماهوش راح ينساه في حياته، وعاش راضي بنصيبه ورزقه لقدره له ربي سبحانه في الدنيا. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. الليلة طلت عليكم قصة بعنوان الحركة الساس. قالوا ناس زمان ما تحسب لي ما نحسب لك، خليك عليا بعيد، اللي قلبه رافت الشر في الآخر يبقى وحيد، لا ينام لا يعيش هاني، لا يقولوا عليه سعيد. وبسم الله بديت وعلى النبي صليت. حكات لي جدة وقالت لي يحكوا في زمان بكري ولا راجل فقير، لا خدمة لا قدمة لا صنعة لا صنيع، ومرته كثرت عليه الولاد وهو نهار يخدم وعشرة قاعد. هنا ضاقت بيه الدنيا وكثرت عليه المسؤوليات وما لقى بها وين، قرر يسافر الأرض ربي الواسعة لعل يلقى رزقه في بلاد من غير بلاده. هيا سيدي ودع الراجل مرته وولاده ووعدهم ما يطولش عليهم الغيبة وخلاهم في أمان الله، وخرج الراجل يمشي وما على بالوش رجليه وين مديته. هاو يمشي فات على الصحاري، الغابات، الوديان، البحور، الجبال، حتى لحد الواحد البلاد يشوف قوافل التجار داخلة وخارجة منها. قال مع روحه أكيد البلاد هذه نلقى فيها خدمة. تخيل، وبدأ ينادي من زنقة لزنقة، يا ناس أنا راجل سياسي، نحل كل المشاكل ما بين المتعاركين ونصلح ما بين الخيوة وما بين الصحاب. الراجل يمشي من بلاصة لبلاصة ويعاود في نفس الهدرة حتى لحد قريب قصر السلطان. في الوقت هذا السلطان كان في الجنينة تاع القصر تاعو، وإذا بيه يسمع في هدرة الراجل. رجع للقصر تاعو وأمر خدامه يجيبوهولو. راحوا ليه خدامه وجابوه. قال السلام عليكم يا سيدي. قال له السلطان وعليكم السلام، انت باين فيك غريب على بلادنا. قالوا هي يا سيدي جيت نسترزق في بلادك. قال له السلطان سمعتك قبيلة تعيط وتقول باللي راك سايس، والسايس هو اللي يربي الخيول، والله جيت في وقتك، عندي فرصة عنيدة نحبك تسوسها وتدربها. انتقر الرجل وقال له لا لا يا مولاي السلطان، أنا سياسي ماشي ساسي، أنا ما مربيش خيول ولا عمري كسبت فرس. قال له السلطان شوف، هذا راهو أمر مني، ما عندكش خيار فيه، يا تروح تدرب لي الفرس تاعي يا أما وجد روحك للمشقة. الراجل خاف وقال مع روحه هذا اللي خصني أنا نربي الخيول. وانطق وقال له السلطان حاضر يا سيدي تحت أمرك. وأمر السلطان خدامه يدوا لحديقة القصر باه يبدأ خدمته، وأمرهم يطيبوا له الشوربة في الغداء والروز في العشاء. هيا يا سيدي بدا الراجل يربي ويدرب في فرس السلطان.
وبعد أيام هرب. السلطان كيسمع بالخبر غضب شديد، وأمر خدامه يروحوا يجبدوها حتى من تحت الأرض ويجيبوهولو. خدام طبقوا واش قال ليهم السلطان، راحوا وفركتوا عليه من بلاصة لبلاصة حتى لقوه جابوه. قالوا السلطان: وعلاه هربت؟ كاش ما لقيت حاجة ما عجبتكش في الفاس تاعي خلاتك تهرب؟ قالوا الراجل: خبرك يا سيدي، بصح اعطيني الامان. قالوا السلطان: عليك الامان، اعطر خلي نشوف. قالوا الراجل: الفرس تاعك يا سيدي اصيلة، بصح باينة ما رضعتش حليب يماها. السلطان كسمع الهضرة هالي غضب وحمار وعينيه، وقال له: كيفاه تتجرأ وتكذب على السلطان؟ يا خدام هزوه عليا للحبس. جاو الخدام وداو عليه الحبس، وطلب السلطان من خدامه يروحوا ويجيبوا ليه السيس القديم. راحوا وجابوه. قال له السلطان: ضرك بعد تقول الحقيقة، منين رضعت الفرصة تاعي ولا راهو راسك يطير؟ قال له الساسي: يا سيدي الفرصة تاعك ولدتها يماها وماتت، وخفت منك ما قدرتش نخبرك، هزيتها وحطيتها مع البقرة وخليتها ترضع منها. السلطان تعجب وأمر خدامه يجيبوا له الراجل اللي دخلوا الحبس. جابوه. قال له السلطان: انت كيفاه عرفت بلي الفرس تاعي ما ولاتش أصيلة؟ قال له الراجل: يا سيدي السلطان، الفرس الأصيل ما يفركتش على الحشيش، يستنى يجيبوهولو وهو مطلع راسه. بصح الفرس تاعك كانت العكس، تطبس راسها على الأرض وتفركت على الحشيش. السلطان تهش وتعجب من هدرة الراجل، وقال له: من يوم عينتك مستشار للزوجة تاعي تعاونها في شؤون القصر. الراجل رفض، بصح السلطان هددو بالحبس. سكت الراجل وتقبل الأمر. أمر السلطان يزيد للراجل في الغداء دجاجة وفي العشاء دجاجة. هيا سيدي خدم الراجل مدة في القصر وبعدها هرب. سمع به السلطان، أمر الخدام يحوسوا عليه ويجيبوه، وهذا اللي كان. جابوه الخدام لعند السلطان. قال له السلطان: واش شفت من مرتي السلطانة حتى تهرب منها؟ قال له الراجل: أعطيني الأمان يا سيدي باش نقدر نخبرك. قال له: عليك الأمان تفضل. قال له الراجل: مرتك يا سيدي ما هي لا بنت سلطان لا بنت ملك لا بنت وزير. السلطان غضب وقالوا: كيفاه تقول الهضرة هذه على السلطانة؟ وأمر خدامه يدوه للحبس أو يسجنوه. وقعد السلطان أيام وهو يخمم في هضرة الراجل، وبعدها قرر يسافر لنسابه باش يعرف الحقيقة. سافر السلطان وتلاقى بنسيبه وهددته، لو كان ما يخبروش بالحقيقة راح يكون عقاب شديد. نسيبه صارحه وقال له: صح، طفلة اللي زوجت حالك ما هيش بنتي يعني الوزير، مرتي كانت عاقر، والطفلة هذه جبناها من قبيلة غجرية وربيناها. رجع السلطان للقصر وخرج الرجل من الحبس وسقساه: انت كيف عرفت باللي السلطانة مرتي ما هيش بنت ملوك وسلاطين؟ قال له الرجل: البنات الغجريات كي يهضروا يرمشوا عينيهم ياسر، ومرتك ترمش ياسر عينيها يا سيدي. السلطان تعجب بنظرة الراجل وقرر يعينه خادم ليماه السلطانة الكبيرة. الراجل رفض وقال له: يكفيني ما قصيت عندك يا سيدي السلطان. بصح السلطان هدده لو كان ما يطبقش الأوامر راح يعاقبه عقاب شديد. الراجل ما كانش بيده حيلة، قبل له سكت ووكل أمره لله. وأمر السلطان خدامه يطيبوا له كل يوم خروف مشوي يتغدى بيه. هيا سيدي دار راجل في خدمته جديدة
مع أم السلطان. وبعد مدة من الزمان داير كيما المرات اللي فاتوا، هرب. وكالعادة سمع السلطان وأمر خدامه وجيبوهولو. جابوه، قالوا السلطان: انت ماكش راح تبطل الهربان؟ راح تلعب معانا الغميضة ولا واش قصدك؟ الراجل سكت. قال له السلطان: وهلا هربت من قصر يما السلطانة؟ قال له الراجل: ما نهدرش حتى تعطيني الامان يا سيدي. قال له السلطان: تفضل اهدر وعنيك الامان. قال الراجل للسلطان: انت يا سيدي بابك بكاش السلطان. السلطان تهش وغضب وقال له: كيفاه تتجرأ وتهدر هدرة كيما هذه؟ وأمر خدامه يدوه طول للحبس ويخلوه بلا ماكلة ولا شراب. وقعد السلطان الليلة هذه كامل وهو يخمم في هضرة الراجل. مع الصباح خرج وتوجه طول لقصر يماه. وصل ليها، قالت له: أهلا بولدي سيد الرجال ولد السلطان. قال لها: أنا ولد السلطان. قالت له: هل عندك فيها شك؟ قال لها: نحبك ضرك بعد، صارحيني يا يمه ولا راكي ما زيدش تشوفي خلقتي من يوم. يماه سالها تلعثم وما لقات واش تقول. قال لها: جيتك بجاه ربي يا يمه، قولي لي الحقيقة وهنيني. يماه السلطانة بدأت تبكي وقالت له: أنا ما نظماش يا وليدي، تفهمت مع السلطان نجيبو طفل ونربوه، مالكنا غير مرت طباخ القصر خدعناها ودينا لها ولدها اللي هو انت، وربيناك يا وليدي وعمرنا ولا حسناك بلي ماكش ولدنا. السلطان حزن ورجع للقصر. وخرج الراجل من الحبس وقال له: كيفاه عرفت سر خطير كما هذا؟ قال له الراجل: الملوك والسلاطين ما يجازوش بالماكلة، يجازوا بالمال والويس، وانت كافيتيني غير بالماكلة، والطباخين هما اللي كافوا بالماكلة مش السلاطين. وكما يقولوا اللي عرق دساس. نقول لكم طلعوا في رواحكم وليلتكم سعيدة.